خالد انت تعرف انك انت عشق الطفوله. الله يسلمك. خالد عبد الرحمن يعني انا مره مبسوطه بالمفاجاه الجميله اللي شفتها فيك صدق. خالد تعرف انك انت عشق الطفوله؟ تعرف انك انت كنت مهبل في البنات كلهم؟ ما تبي تتزوج الثانيه؟ ما شاء الله حاضن الرابعه راح حل الاربعه. صغيرة كان دائما يقولون أغنية خذني بقاية روح، هذه كانت أغنية أو الكلمات كانت عشق ما بين الشاعر وما بين أميرة. لا فهل هو كان فعلا هذا الكلام؟ لا هذه كلماتي أنا رسولي مسؤول القصائد اللي أنا كتبتها وأنا خذني رابعة زوجة.